السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي في كل مكان. عاوز ادردش معاكم شوية. شفت بوست امبارح على الفيس، يعني البوست بصراحة طريقته ما عجبتنيش. من عندنا من بيروت، يعني واحد الله يبارك له يعني كاتب بوست بيقول لك ان الحضانات والمدارس الخاصة، وكاتب ان في حضانة تقريبا بتاخد 16,000 او على حضانة بتاعت اطفال بتاخد 16,000. انا عاوز اعرف حاجة واحدة بس، هل صاحب الحضانة الخاصة دي بيروح يجيبك من البيت ويقول لك تعالى هات ابنك او بنتك، ولا انت اللي بتروح له برجلك؟ معلش في الكلمة، يعني احنا طلعنا ازاي من التعليم؟ احنا على ايامنا ما كانش في حضانات، بس عشان ما نضحكش على بعض. يعني الدكتور والمهندس والقاضي وكيل النيابة والضابط والمدرس الناس اللي موجودة حاليا على أرض الواقع، اللي هم علمونا وعلموا أجيال قبلينا ولسه ما يعلموا أجيال، الناس دي طلعت إزاي؟ أنا عاوز أعرف يعني الناس دي طلعت إزاي؟ إحنا اللي هنقتل على الفشخرة وعلى الكذب. عاوز أبقى قاعد في قاعدة كده وحط رجل على رجلي ولابس الندارة وأقول ده أنا حاطط ولدي في مدرسة فلان أو عند علان، أو أما أدفع لابني في السنة كذا. إحنا أقسم بالله العلي العظيم نفس تعليم الناس بتاعت الخاص اللي بتاخد 16 و20 هي لما تاخد 2000، نفس مستوى التعليم. انا عندي حضانه في العوامر بتاعت الجمعيه الشرعيه، ومش اذكر اسماء الناس الله يبارك لهم، اما ياخدوا ايا كان 2000 3000 الكلام الله اعلى واعلم بالله ما ياخدوه، ما اعرفش، بس هي ارقام بسيطه مش قويه يعني بالنسبه للناس اللي بره. تمام؟ وبيطلع العيال بتطلع من عندهم الله اكبر تعليم وادب واخلاق وتربيه. مش اما راح ادفع انا 16,000، انا راجل كنت مرشح مجلس الشعب. يعني اللي بيسمع مرشح مجلس الشعب ولا بيسمع عضو مجلس الشعب يقول لك ده عنده ملايين، انا شحات. انا بالنسبه للناس اللي موجوده دي شحات، ما عنديش مشكله، بس انا بتكلم معاك، انا واحد من الناس قادر اودي عيالي خاص، وقادر اوديهم حضانات، وقادر اوديهم اماكن خاصه. بس عيالي اقسم بالله العلي العظيم من يوم ما اتولدوا طلعوا من الحضانه بتاعت العوامر الاثنين على يد الراجل الدكتور عبد الاول، وودتهم مدارس حكومي، ولحد الان بيتعلموا حكومي. انت لما تعمل في ابنك او لما تعمل في نفسك كده، فما تجيش تزغرت على النت وتطبل وترقص وتقول ده الحضانات بتعمل، ولا انت لما تعمل تسعيره للناس دي، وانت لما تعمل قيمه للناس دياتي، وانت لما تخلي الناس دياتي تتنطط عليك، وانت لما تخلي الناس دي ترفع كل سنه في سعرها. بطلوا تروحوا خاص، بطلوا تروحوا الحضانات اللي بتاخد ارقام. الحضانه اللي تاخد ازيد من 3,500 ما تروحوهاش. الحضانه اللي بتاخد 3,500 ازيد من كده ما تروحهاش. وهو غصب عن بوز اللي خلفه هينزل، وغصب عن بوز اللي جابه اجباري هينزل عن الارقام اللي انت بتتكلم عليها ديات. انما انت عايز تتفشخر وعاوز تودي ولدك مش عارف ولا بنتك توديها فين، تاخد لها 70-80 الف في السنه، انت فاهم؟ وتقول له 16 و17 و18 ده الحضانه الفلانيه اما تاخد، والحضانه ما تروحش عنده وروح عند غيره. ما في 1000 حضانه تاني اما تاخد ارقام بسيطه وشغالين وزي الفل، واما يدوا احسن من الناس اللي انت بتتكلم عليها دي. عيب. انت لما تذل نفسك، انت لما توجع روحك، انت لما تتعب نفسك، انت لما تبهدل روحك، محدش اما يبهدلك. انت مواطن في ايدك تتحكم في كل شيء، انت اللي تتحكم في حياتك، مش متخليش حد يتحكم فيك. ما تبقاش جبان، ما تخليش حد يتحكم، انت تتحكم في نفسك وتحكم في اللي حواليك. انما انت ما تبقى عرضه للي رايح واللي جاي وتخلي كله يلعب عليك ويمصمص في دمك، وفي الاخر ترجع تكاك وتقول يا لهوتي يا ليت اللي جرى مكان. اقسم بالله العلي العظيم، اقسم بالله بنزل بوستات لصالح الناس
في ناس عندي على الصفحه وان شاء الله همشيهم قريب. اقسم بالله بيخشوا على بعض الصفحات بتاعت الناس التانية مجرد ما ينزل بوست بس. الله ينور ويخليك لينا مع الباشا ربنا. طب عمل لك ايه الباشا؟ يا منافق يا جبان يا وسخ، عمل لك ايه الباشا؟ يعني عاوز اعرف ايه اللي عمله لك. هو حد وصلنا ان احنا في غير ده الباشا؟ اتقوا الله شويه واعمل لنفسك شويه، اعمل لنفسك قيمه وخلي عندك كرامه. خلي عندك كرامه، انت ما عندكش كرامه، ما عندكش ذره كرامه. خلي عندك كرامه عشان نعرف نعيش. انت اما تبهدل الغلابه واما تدمر الناس اللي معهاش. احترموا عقول الناس شويه واحترموا روحكم بدل ما تقعدوا تزغرطوا على شاشات. اعمل على ارض الواقع ونفذ. بتاع الحضانه ما قالكش تعالى عندي، انت اللي رايح له برجلك. ده انت رايح له وما تبقى رايح بواسطه. انت رايح عنده وما تدور تتحايل على ده وده عشان خاطر تروح عنده الحضانه. احنا هنقعد نضحك على بعض. بطلوا الاعمال اللي فيكم دي وانضفوا شويه. سلام عليكم.